اهلا وسهلا ومرحبا. 2019 كاميو جديد، كاميو جديد مولاه قال لكم راني داسو في الدار، ماني نمشي به ماني نخدم به ما والو، شريتو للذراري حابوا يخدموا به، قال لك يا ودي قال الذراري ما حبش يخدموا لي، هاني قد داسو راني داير له قري دوات العزيجي ساعات مين ذاك نخرجها، عندي شوية هاد برا نضرب طله ونرجع. هذه قال لك كاميو جديد راني من شاريه السيد première main، شراها خويا هذا deuxième main، قال لك راني قاد داسو في الدار مانيش محتاجو راني نبيع فيه، واللي يحب يجي الوسيلة مرحبا به. هات لي رقم الهاتف. 07 07 79 79 61 61 92 92 25 25. قال لك يا ودي راه حابس في الدار، الهيلاكس راها من هاك راني ندور بالهيلاكس، وهذا راني شريته بصح يا ودي ما حبش يخدموا لي دراري به، ما حبوا يرفدوا فيهم. راني ها وين راني دايرة خاص جلفه راه عين وسارة راه هنايا السبيقه فيه واحد الفروه من هيه، فروه من هيه في ايه فروه تاع الباب هذاك نوريها لكم. كاميو لاباس بيه هايل، اللي عنده خدمته به يجي يديه مرحبا به. شحال ماشي؟ ماشي 86000، ماشي 86000 يا جماعة الخير. هذا راه هنا في عين وسارة، اللي يحب يعيط له عليه كاميو نظيف جديد باشو بالريدال تاوعو بالغاز بكلش كاع صباحو كاع مقيوم مجمول كل مجمول كاع تينا على جهة. داخل راهو تيكور تاعو مش راكبه والو، دور جيت على maison. هاي فيه هنا قرا هنايا توشاه، قال لك يا ودي كبش جا هنا نطحو هنايا عدوا لك باش بزاف الخرج. ايه هذا قال لك يا ودي عندي لك باش دا بيتو في الكراج مع لك باش توشاه كبش هنا، قال لك يا ودي توشاه بالكرون تاعو رانا خرجناه فروه. هذا اللي قال لك اللي كرهتو عليه ولا حاجة واحدة اخرى ما نبيعو ما كاميو يا جديد والحمد لله يا ربي. قال لكم الدهان كاين، الرزق كاين، الدجاج كاين، العلوش كاين، البقرة كاينه، والله قال لكم الحمد لله يا ربي. راني جبتو الخريده قال لك راني معول نبيعو لواحد زوال يسترزق به والسلام عليكم. من التالي شحال بعته؟ شحال اخر سوم؟ من التالي 73 قال لكم 173، اللي عنده 173 قال لك عيط، هاي قولوا له في التليفون ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.